السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رجعتكم فيديو جديد. فيديو جديد معكم لعبة محاكي سوبر ماركت. أول ما نبلش فيديو حطوا like واشتركوا تحت بالقناة وخلينا نبلش. طبعا هذا هو السوبر ماركت اللي عنا اياه، هذول المحل الشغلات اللي بنشتري منها. معنا 50 دولار حد الآن. خلينا أول شي نشتري الباستا ونشتري الخبز. اشتريت تنتين باستا، لا والله باستا غالية. تعال هون خلينا نشيل واحد، والله شلنا كلنا. حط تنتين، ثلاثة خبز، واحد لا سكر، هيك صار ما عنا 51 ما في. حط هيك تنتين خبز بكفي. خلينا نجي لهون ونطلب الطلبية، بعدين نطلع نعمل back. ها اصلا في هنا عاملين لي طلبية، وهي الطلبية اللي انا طلبتها جاب. هاي الخبز، هاي الخبز كله حطيناه هون. بعدين بنيجي لهون و هيك بنكبها تمام. هنجي هون هيك كمان خبز حط فوق. هون تحت رح احط هون الباستا اللي هي المعكرونة. طبعا نحن لحد الآن مسكرين المحل. عم نيجي لهون، هي بتسوى 3 دولار 69، 96. هاي كمان صارت نفس الشي رأسا. تعال هون شو بتسوى؟ 3.12. كويس. خلينا نبغى نفتح المحل، إن شاء الله يجينا زبون. هاي أول زبون لنا. تعال انت كاش، شد لازم نرجع له صفر. روح تعال انت كمان كارت، شد حسابك يساوي 7، 7.8، 7.08. صار معنا 17 دولار. كويس. صار معي 34 دولار. خلينا نشتري صنف جديد. اشترينا هاي، اشترينا من هاي شو كاريل. خلينا نشتري وحدة منها، والوحدة ب35 دولار. ايش في؟ شيل شيل، حاليا هي ما خلينا نشتري منها. والله هاي الوحدة ب13 دولار. خلينا نشتري تنتين منها. هاي وحدة ب18 دولار ما تكفي. خلينا نطلع، اجانا زبون، رجع طلبيتنا مرة تانية. ناقص واحد من هاد، صار هيك 33 دولار. خلينا نطلبها. ايش في الكارجو كتير سريع. هلا قلنا هون هيك الباستا وهون هون هيك الخبز والزيت راح احطه هون. بس والله الواقعية فيها حلوة، بفرجيك شلون عم بشتري. لازم ارجع له هالمرة 45 دولار. هيك صار 45، 50، هاي هيك 73 سنت. هاي اجت الطلبية. تعمل شغل، اجت الطلبية. هات هذا الطحين حطه هون تحت. يلا جايكن جايكن جايكن. 5 فاصلة، ايوه روحي اللي بعده. يا نحن الزيت ما سعرنا، عم بياخدوه بسعر السوق. اطلع اطلع. صبر صبر، هدول نحن ما سعرنا هون. 4.50. الله لا يعطينا إلا العافية. بدنا زيت وبدنا باستا. نطلب تنتين زيت وتنتين باستا. صار هيك 51. عدت الساعة 9، معناتها خلينا احنا نسكر كمان، وخلينا ننهي اليوم الأول. اليوم الأول ربحنا فيه 63 سنت، دولار. كويس. خلينا ناخذ هي كمان الباسطة، زائد 2 كمان. خلينا نرجع نسكرها، نرجع نسكرها. راح احط عندي هون بالزاوية. راح اخذ هذيك كمان تا بما انه حاليا ما في عنا مستودع، راح احطهم هيك مكان مكشوف. صارت الساعة 7، بما انه صارت الساعة 7 قبل ما يصير الساعة 9، خلينا نطلب تنتين خبز كمان. روحوا. 9.33. خلينا نشغل الأضوية. خلينا ننهي اليوم هذا كمان. اعمل له close وحط عن enter. يوم شد ربحنا 126. كويس. هما نفتح المحل. الخبز فيه. كمان مليان. لا هذا الباستا. دايما الباستا خلصت، ما ضل عنا باستا. حطي هون، لازم نوصي وحدة باستا كمان. خلينا نفتح. بس إذا سكرت الوقت ما بيمشي، إذا كنت مسكر الوقت ما بيمشي. لازم نطلب صنف جديد. نيجي على market. هاي ما طلبنا منها، خلينا نطلب تنتين أو وحدة بكفي. في شي غيره ما طلبنا منه؟ لا. هي يمكن أغلى شي بنطلبه لحد الآن. عجين هاي شاد، هذا أغلى شي بنطلبه لحد الآن، 35 دولار. ها هذا corn flakes. تمام، استنى انت، تعال هون كيب. ها ديم شفت طلع برجر ساي سابق بس control. هي 5.9098. هون نجي هون، شو بدك؟ 90 دولار. هاي هيك 30 وهاي 34. يا ما لحقنا نغير السعر، ياخدها بسعر السوق الكلبة. سايسابك بس محل الكروت في الاخير طلع هون. مو هذا بتوع اشترى من عنا؟ بس شوي جايك اشوف منظر هذاك. هو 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 اشترى من عنا مرتين. شو هيك كلني توأمه. بنجي لهون دفع هاتا 4.83. بدك تحط 3. ها انت ايش بدك؟ صار معنا 275. طحينة جا. بدنا زيت كمان. بس هيك وصلنا معكم نهاية الفيديو. إذا عجبكم فيديو حطوا لايك واشتركوا تحت بالقناة، والسلام عليكم.